هلا والله الحلوين، شلونكم؟ اليوم فكرة المقطع غير يا جماعة. هسه راح اقول لكم شنو فكرة المقطع. مثل ما شايفين بالعنوان، واخيرا ربطت حسابي مال البيس بكونامي ID، واي يعني اي لاعب بقدر اشتريه. فيا جماعة، هنا أنا شفنا هذا اللاعب فحبينا نشتريه، لأن هو لاعب يعني شفنا بطاقته وخوش يتميز، فاشتريناه يا جماعة. بطاقته 85، حلوة حلوة. هنا قررنا انه نطوره يا جماعة. يا جماعة هنا قررنا انه نطوره، اشتريناه، ويعني راح انتظرونا بالفيديو القادم. اكيد الفيديو القادم راح ينزل يصادف غدا الساعة 3 مساء، يعني 3 عصرا او ظهرا راح ينزل فيديو غير يا جماعة، غير اللي هو الجزء الثاني من تجربة هذا اللاعب انزاجي، اللي هذا راح اطوره انا. مثل ما شايفين هو اللاعب انزاجي اللي راح اطوره يا جماعة. هذا اللاعب انزاجي راح نطوره، راح يصير ويانا 90 اعتقد، 90 اكيد، 90 اكيد، 90. نخليه نطور من بوحده فصار 90. اوكي مثل ما توقعنا 90، فصار عندنا 90. وان شاء الله الجزء الثاني، وهذا مقطع من الجزء الاول، الجزء الثاني يا جماعة ان شاء الله الجزء الثاني بحول الله وقوته، ان شاء الله بقوة الله ان شاء الله انزل لكم فيديو عنه. الجزء الثاني، الجزء الثاني شنو راح يكون نار. ومثل ما قلت لكم الجزء الثاني راح ينزل غدا 3/2/2023 يا جماعة، راح ينزل الفيديو غدا. وهسه انا ب2/2/2023 وراح ارسل لكم هذا الفيديو، راح انزل طبعا. فيا جماعة، يا جماعة، يا جماعة، الجزء الثاني يا جماعة انتظرونا بي غدا، غدا، غدا. أحبائي المشاهدين، أعزائي أينما كنتم، هذا شوفوا هسه هذا مقطع من الجزء الثاني مثل ما شايفين. فأحبائي المشاهدين انتظرونا، انتظرونا، انتظرونا بالجزء الثاني غدا 3/2/2023. فأحبة المشاهدين جاي لحظة هواي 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 ما جاي يشتركون بالقناة، اوكي؟ فاشتركوا بالقناة يا جماعة حتى يصلك كل جديد. ما اريد لايك، مجرد اشتراك، لا تبخل علينا يا عسل، انت اضغط اشتراك حلو مثلك.